السلام عليكم شباب. بعد ما سويت انقطاع طويل كلش اجيت على مود ارجع. المهم ما احكي بطريقة درامية، بس اقول لك ترى انتم عبالكم ان ال iceberg ياخذ هيجي يوم يومين، ترى المشاهد عبالك ان الفيديو يصير بيوم، ولا انا ال iceberg 4 ايام. ف Sky Fox شوية صعبة، فراح افكر اذا اسوي ال iceberg مالها لو لا. بس المهم هسه الفيديو هذا راح عن شنو؟ عن شرح كيف ال iceberg كان صعب، بس كيف نوتكس تعب؟ هو اصلا وداني على مود اجمع معلومات عن Sky Fox. وبعدين هو ما جمع، لان تدري يعني because هي because، بس انا نقول because كنت انا وهو نلعب Call of Duty Modern Warfare، وصلنا level مدري شقد، خلصناها كلها. Call of Duty Modern Warfare نلعبها 3 للاسف، ونسينا ابو الفيديو. فالمهم ردت اقول لك انه انتم نسيتوني، صح؟ طبعا نسيتوني، لاني الشخصية اللي اكون ما موجود هواي. دائما ما كنت اكون ظل نوتكس، دائما ما هو كان ياخذ الجوائز والاشياء وانا ابقى دائما بالظل للاسف. لكن اعتذر على الخطأ التقني، رغم انه انا يعني خطأ تقني همين بس.